Bonjour à tous. Alors, Inch'Allah, on se trouve dans une nouvelle vidéo. Les radis, je vous fais la dernière partie qui concerne le chapitre des dénombrements et combinatoires. Alors, cette la partie très importante. هي اللي كتمكن لينا أننا نديروا les TD ديالنا. اللي غادي نشوفوا بها les arrangements, les permutations, les combinaisons. et هادو هما les outils المهمين باش أننا نخدموا واحد البروبلème ديال probabilité. Alors, on va voir une théorème concernant cardinal et application. Il donne soit E et F, deux ensembles finis. شفنا في la vidéo اللي فاتت منيت l'ensemble fini non vide. حيت يقدر يكون عندنا l'ensemble fini قلنا فيه دو كا، يا يكون vide إذا الكاردينال ديالو كيساوي زيرو باغ كونفونسيون، اولا شفنا لو كا الثاني اللي في لا فيديو اللي فاتت. اذا قلنا سوا او اف دو زونسومبل فيني نون فيد، سوا اف une application de E vers F. alors هاد التيوريم شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بلي كاردينال de F de E inférieur toujours cardinal de E. تقول لي هذه باش غادي تنفعنا في لي زيكزارسيس. غادي نشوفوا في الكماله ديال لا فيديو بلي هاد التيوريم هذه مهمه، كتساعدنا بزاف باش نخرجوا لي زيكزارسيس ديالنا. كملوا avec égalité si seulement si F est injectif. وقلنا بلي لا فيديو اللي مازال ما شافها يمشي يشوفها. لا فيديو بارتي 1 بلي شنو هي une application injective. قلنا بلي chaque élément d'arrivée admet au plus, c'est-à-dire un ou rien, un antécédent. دونك هادشي راه شفناه في لي فيديو اللي فاتوا. نفهموا نديروا واحد ليكزامبل باش نفهموا هاد التيوريم هادي شنو بغات تقول لنا، اولا نديروا بروف. هي الاولى نديروا بروف. هاد التيوريم هذا نقدو نبروفيوها باغ ريكورونس دون مانيير فاسيل. اذا نديروه حنايا جوست في لوردر 1. on pose n égale cardinal de E. باش نإليستري معاكم مزيان هادشي باش تفهموا، ناخدو مثلا E فيه 1 2 3 4 ديال لي زيليم. الوغ الكاردينال ديال او شحال هو؟ 1 2 3 4. يعني في هاد ليكزامبل هذا يكون الان عندنا هو 4. الوغ سي n égale 1 الا كان عندنا n égale 1 اذا الكاردينال دو او يكون، اذا لونسومبل او يكون فيه ان سول اليمون. اذا شنو غادي يكون عندنا او égale un seul élément. مثلا ناخذ l'élément. Si n égale 1, alors cardinal de f de E égale 1 égale cardinal de E égale cardinal de E. إذا قلنا بلي في لوردر n égale 1 هاد لو كا هذا عندنا اون ايغاليتي ديال كاردينال اف دو او ايغال كاردينال دو او. حيت هنا لا لاحظتوا معنا في التيوريم اللي سبق درناها قلنا افيك ايغاليتي سي سولمون سي اف est injectif. وشنو معنية f est injectif؟ يعني il admet au plus un antécédent، يعني يكون عندها يا واحد يا ما يكونش عندها واحد لونتيسيدون. كما شفتوا هنايا في لوغد n égale 1 مثلا ناخدو هادي هو لونسومبل او وهذا هو لونسومبل ديال اف دو او، زيماج ديال اف دو او. حنايا في الاو عندنا ان سول اليمون اللي هو
قلنا بلي الكاردينال ديال او عندنا في لو كا كيساوي واحد، اذا او كتحتوي على ان سول اليمون اللي قلنا نديروه هو ا. وقلنا بلي الكاردينال ديال اف دو او كيساوي الكاردينال دو او سي سولمون سي اف est injectif. est injectif شنو معنيته؟ اننا chaque élément d'arrivée اللي هو اف دو او ادمي او بلس، يعني يقدر يكون عنده يقدر ما يكونش عنده. وبيسكو حنا في الاول سيتينا بلي في التيوريم ديالنا بلي اف est une application، donc chaque élément admet un antécédent، un seul antécédent. اذا كاين واحد ليليمون مثلا نسميوه اف دو ا، مثلا اف دو ا on associe ا. اذا في هذه الحاله كان الكاردينال ديال اف دو او كيساوي واحد. علاش؟ حيت عندنا ان سول élément puisque c'est une application donc chaque élément admet un seul antécédent. اذا في هذا لو كاردينال ديال اف دو او كيساوي لنا الكاردينال دو او. هكا كنكونو قدينا نبروفيو بلي هاد التيوريم est vrai à l'ordre n égale à 1 pour l'égalité فاش كيكون عندنا لو كا انجكتيف. باش نبروفي بلي الكاردينال اف دو او دوزيام كا اف دو او انفيريور ستريكتومون، حيت في الاول بروفينا ليغاليتي ستريكتومون كاردينال دو او، تو سامبلومون كنبوزيو واحد ليبوتيز ديالنا اولا باغ ريكورونس اولا بزاف ديال لي ميثود كاينين. مثلا كنقولوا غير سي اف قال لك هاد ليغاليتي سي سولمون سي اف ايت انجكتيف. باش تكون عندنا ستريكتومون انفيريور يمكننا نقولوا سي اف ني با انجكتيف، حيت ليغاليتي كتكون عندنا في لانجكسيون. نقدروا نقولوا بلي سي اف ني با انجكتيف alors il existe deux éléments distincts x1 et x2 de f tel que f de x1 égale f de x2 mais f ديال e égale f ديال e moins داك x2 avec le cardinal ديال e moins x2 égale n. Puis par hypothèse de récurrence on a cardinal de f de e égale cardinal de f de e moins x qui est inférieur à cardinal de f de e moins x2 qui est égal à n et n qui est inférieur au cardinal de e. انا قلتها لكم باش ما نضيعش الوقت في الكتابه، حيت غير جوست باش نبروفي لكم هذا التيوريم هذا. نمشيو للحاجات اللي غادي تفيدكم في l'examen. On va voir des propositions qui sont très importantes. بقاو عاقلين عليهم ولا بغيتو نبروفيوهم ماشي مشكل. Alors s'il existe une injection de E dans F, alors le cardinal de E est inférieur au cardinal de F. نشوفوا هادشي اون سيما باش نفهموا مزيان هاد البروبوزيسيون هادي باش نفهموها مزيان. alors شنو هي une injection application injective؟ عندنا ensemble de départ عندنا ensemble d'arrivée نسميوه هذاك. alors l'injection كتهتم بزاف بلونسومبل d'arrivée، هادي عندها مهمه. علاش؟ حيت قلنا qu'est-ce qu'une application injective? C'est tout simplement chaque élément de l'ensemble d'arrivée admet au plus un antécédent. زعما راه عنده يا واحد يا ما عندوش كاع. اذا مثلا A B C D نسمي A B C D، هذا يقدر يكون عنده واحد ليليمون، يقدر هذا ما يكونش عنده، هذا يقدر يكون عنده، هذا يقدر ما يكونش عنده. اذا هذه نسميوها 1 و 2. الا لاحظتوا معنا الكاردينال ديال لونسومبل داريفي كبر بزاف من الكاردينال ديال لونسومبل دو. بعض المرات كيقدوا يتساواو، علاش؟ حيت هذا يقدر يكون عنده وهذا يقدر حتى هو يكون عنده، ولكن ما نقدوش نزيدو شي وحده اخرى، ما نقدوش. علاش؟ حيت هذا
خاصو يكون عنده غير كما قلنا لانجيكسيون يا يكون عنده واحد يا ما يكونش كاع عنده. اذا هذا ما كاينش. اذا ليغاليتي اللي قلنا صحيحه بما اننا شيماتيزيناها لقيناها فري لوجيك. نشوفوا البروبوزيسيون الثانيه اللي كتقول لنا s'il existe alors نشوفوا surjection s'il existe une surjection alors surjection العكس ديال l'injection de E dans F alors cardinal de E supérieur égal cardinal de F. شوفوا حتى هذه الشيما باش نفهموا واخا ناخذوا غير غادي تحاولوا تفهموها غير من خلال ليكزامبل الاول اللي عطيناكم ولكن نشرحوا. عندنا لونسومبل دو ديبار لونسومبل داريفي شنو هي. فوق ما تحط لكم سوا انونسي سوا بروبليم سوا اي حاجه بغيتو تفهموها بقاو تشوفوا لي موكلي. عندنا لو مو surjection شنو كتعني chaque application surjective c'est-à-dire chaque élément de l'ensemble d'arrivée ناخذو A B C D برك admet au moins un antécédent c'est-à-dire عنده واحد على الاقل عنده واحد يقدر يكون عنده واحد جوج ثلاثة أربعة مهم على الاقل يكون عنده واحد مثلا هذا عنده واحد عنده جوج هذا عنده غير واحد هذا عنده جوج هذا عنده غير واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. لا لاحظتوا معنا باللي لونسومبل دو ديبار فيه بزاف ديال لي زيليمون على لونسومبل داريفي. انت كتكون عندنا هاد ليغاليتي كاردينال دو E égal كاردينال دو F باش كيكون عندنا seulement chaque élément d'arrivée admet un seul antécédent. وهذه كتجسد لينا لابليكاسيون بيجيكتيف. حيت شنو هي لابجيكسيون هي السورجيكسيون مع لانجيكسيون مع السورجيكسيون باردون. الوغ في البيجيكسيون عندنا الكاردينال دو E égal cardinal de F. alors la partie المهمة بزاف اللي اهم حاجه عندنا في هاد لا فيديو هي لا بارتي ديال لي زارونجمون لي زارونجمون عندنا لي كومبينيزون عندنا لي زابليكاسيون اولا لي زابليكاسيون كنقدو نقولوا لهم بي بلاي. دونك هاد لا بارتي هادي براتيك اذا كتعطينا في لي زيكزارسيس هذا هما باش نخدموا البروبابيليتي. الوغ الا نعطيكم واحد الميثود اللي سهله بزاف اللي لا عرفتوها تقدروا تخرجوا اي اكزرسيس تعطى لكم سور الكومبينيزون لارونجمون بيرميتاسيون واحد لا ميثود كي فاسيل غادي تشوفوا غادي نساليوها جوست في واحد 10 مينوت ولا 5 مينوت. الوغ نمشيو الاول اول ميثود ولا façon de tirage. alors الفاصون الاولى اللي كتكون عندنا نديرو دي بروبوزيسيون ولا نوريكم جوست alors نتوما قولوا لي في لي كومونتير واش نبقى ندير لكم نيشان كيفاش نخرجوا لي زيكزيرسيس ولا خاصكم لي تيوري. دونك باش ما نعطلكمش في الا كان ما نعطلكمش زعما في لا فيديو باش ما يجيش طويله نمشيو نيشان كيفاش الكليك ديال كيفاش اننا نخرجوا لي زيكزيرسيس سون روتار. الوغ سمعوا لي موكلي هادو راه مهمين الا عطيتكم الحاجه صغيره اذا اي حاجه منها ما خصهاش تفلت. الوغ اول تيراج عندنا هما لي زابليكاسيون alors les applications باش نعرفوا les applications كتكون sous forme n à la puissance p. دائما n هو العدد الكبير p العدد الصغير كتبان tel que n supérieur à p. alors باش نعرفوا في واحد l'exercice il s'agit d'une application كيكون عندنا واحد لو مون ديال successive et
avec remise. هادشي راه شرحته في لا فيديو الاولى البارتي الاولى لي نوسيون اللي غادي نحتاجوهم واش خاصني نكسبليكي ليكم شنو معنيه غوميز في هاد لا فيديو ولا لا. دابا حيت تبقاو تخليو لي لي كومونتير ديالكم واش نبقى ندير لكم رابيل ولا تمشيو تفرجوا في لا فيديو ولا تكونوا ديجا عارفين. الوغ نشرح سكسيسيف معنيتها باغ اوردر. كنجبدوا البول الاولى نحطوها البول الثانيه البول الثالثه باغ اوردر ما كنهزوهمش في دقه واحده. افيك غوميز سيتادير نجبدوا البول الاولى نحطوها ياك نعاودوا نرجعوها للأورن ديالنا نجبدوا البول الثانيه نحطوها ونعاودوا نرجعوها للأورن ديالنا. avec remise il y a répétition avec répétition. Voilà, avec répétition. Donc هذه c'est une application n à la puissance p. donc هانتوما شو شحال دابا هذه فراز ولكن فيها بزاف ديال الحوايجات. هاد الميثود هادي تنفعكم بزاف خصوصا الا كنتو بروميير اني لا فاك لي موديول عندكم بزاف. ديروا ملخصات اللي غادي ينفعوكم كيفاش تخرجوا لي زيكزارسيس ديالكم. راح نشوفوا التيراج فاصون التيراج الثانيه. عندنا لارونجمون لي زارونجمون الوغ انا كنعطيكم العصاره ديال الكور باش ما تعذبوا ما والو حيت يقدر بنادم يكون عنده مثلا لا غد ليه يكون عنده ليكزام وعاد كيراجع بعدا يكون عنده هاد ياخذ بعدا واحد دي بوين ديالو ديال لي باز ديال هادشي. راه هادو هما باش كتخدموا ما كتخدموش بلي تيوريم تخدموا بهذا باش كتخرجوا لي زيكزارسيس ديالكم. الوغ بور لي زارونجمون عندنا لو مون سكسيسيف c'est-à-dire par ordre كاين l'ordre وعندنا sans remise c'est-à-dire sans répétition. alors l'arrangement هي A N P. دايما عقلوا الكبير هو الباز كيتكتب هنايا و P هو الصغير اللي كيتكتب هنايا. نعقلوا على هادو هادشي راه مهم. هادشي راه حيت انا كتبتو لكم بواحد الطريقه العصاره هادي العصاره ديال الكور ديال البروبابيليتي اون جينيرال زعما سون ديتاي. هادي العصاره البيرميتاسيون لارونجمون الكومبينيزون اللي كنتي فاهماها اتدي واحد دي بوين في الموديول ديال البروبابيليتي اللي هو اتفاليدي الموديول ديالك. باغ نمشيو للبيرميتاسيون. لوغ بالنسبه للبيرميتاسيون راه ساهله. شنو هي في لو كا فاش كيكون عندنا n ايغال p لو كا فاش كيكون عندنا n ايغال p هذا فاش كيكون عندنا a n ل n شنو كتولي لنا الا خدمتو بالفورمول ديال لارونجمون تعطينا هي n فاكتوريال. n فاكتوريال هي الفورمول ديال لي بيرميتاسيون. alors les permutations في le cas où on a n égale p هنايا عندنا كنديرو n فاكتوريال. alors بقالنا لي كومبينيزون. alors كما قلت وكنعاودها دايره ما عمر شي فيديو غادي تلقاوه داير فحال هكا تيشد لكم العصاره ديال الكور كيحطها لكم ديال الموديول probabilité en général تيحطها لكم في ميم واحد سطر 4 سطور كاع باش نكملوا لي كومبينيزون. alors بالنسبه للكومبينيزون alors بالنسبه للكومبينيزون لي تيرم ديالها باش تعرفوا في واحد لو بروبليم امتى غادي تستعملوا الكومبينيزون. alors فاش كيقول لك simultanément سمحوا لي كان عندي ستوكاج واضطريت بانني نحبس لا فيديو كان كيسحب لي واش كنصور ساعه لقيت بلي لا فيديو تحبست ليا. المهم قلت لكم بلي لا كومبينيزون كي كنديرو نعرفوا واحد لينونسي واحد البروبليم les réponses ديالو il s'agit d'une combinaison.
الوغ كنشوفو هاد لو تيرم ديال simultanément. شناهي simultanément؟ يعني y a pas d'ordre. كنشدو هادوك لي 3 بول en même temps. ماشي كنجبدو وحده بوحده لا، كنجبدوهم بدقه وحده. هاديك simultanément هي فاش تسمعو simultanément ولا sans ordre ديريكتومون سيرو ليا الكومبينيزون. فاش تسمعو سكسيسيف اولا باوردر تقول حكا هنا نحبس نشوف واش افيك غوميز ولا سون غوميز. سي ساجي d'un tirage avec remise, donc c'est une application. S'il s'agit d'un tirage sans remise, donc c'est un arrangement. Alors le cas فاش كيكون عندنا n égale p, donc c'est une permutation. Alors ما تقدوش كاع تلقاو حتى شي فيديو في اليوتيوب عاطي لكم بالخلاصه ديال probabilité في 4 ديال السطور. الوغ انا حاولت نعطيكم شنو غادي ديو معاكم باش تخرجوا لي زيكزيرسيس. حنا دابا غادي نشوف واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون غتشوفوا غير بهاد 4 سطور هذا تقدروا تخرجوا اي اكزيرسيس probabilité تعطاكم. اذا نشوفوا ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي نشوفوا فيه واش ولينا كومبيتون اننا نخرجوا لي زيكزيرسيس ديال probabilité. alors نخلي لكم ليكزيرسيس في اللين ديال الانستغرام باش تمشيو تشوفوا ليكزيرسيس ديال probabilité غادي تلقاوه في لي ستوري هايلايتس. دونك نقراو ليكزيرسيس. alors ليكزيرسيس كيقول لك on tire simultanément. دونك شنو عندنا terme simultanément. قلت لكم فاش تسمعوا هاد لو terme automatiquement combinaison. donc غادي نستعملو سي دو MP combinaison يعني نخدمو بها. deux boules dans une urne. alors دايما في probabilité خذوها مني نصيحة دايما الشيما قدام عينيكم. alors deux boules dans une urne. alors le tirage se fait par deux boules qui contient 4 boules rouges et 2 boules bleues et une verte. alors la question l'oula, de combien de façons peut-on tirer deux boules en même couleur. نوريكم méthode كيفاش تعلموا تخرجوا هاد لي كيسيون ديال probabilité. alors اول حاجه نديرها هي نترادويو هاد لا فراز هادي tirer deux boules en même couleur, c'est-à-dire soit de rouge soit de bleu. علاش ما قلناش de vert؟ حيت عندنا ان سول بول اللي في الفير. اذا دائما تعلموا هاد الطريقه نترادويوها بدي سامبول de soit de rouge ou bien ou كان نسامبوليوها plus de bleu. alors cardinal de 1 et Sawina, puisque le tirage se fait d'une manière simultanément, c'est-à-dire il n'y a pas d'ordre, donc on va utiliser la combinaison CMP. Donc c'est N est le nombre de boules rouges, شحال 4. شحال انتيريو من بول جوج. les boules bleues شحال عندنا جوج ديال لي بول. شحال غادي نتيري شحال غادي ناخدو من الأورن ناخدو جوج. دونك الا حسبنا غتعطينا 7.
Deuxième question, de combien de façons, alors fait, de tirer une seule boule rouge. C'est-à-dire quoi? دايما traduire la phrase ديالنا, c'est-à-dire une qui est rouge et une qui n'est pas rouge, puisque عندنا الحق غير بجوج بول, deux boules. Donc une qui est rouge et كنترجموها كنترجموها ب symbole fois. دايما انا نعطيكم هنايا باش يبقى عقل. او كنديرو بلس والاي كنديرو فوا. اولا واحد البول qui n'est pas rouge, air puisque le tirage se fait d'une manière simultanément, c'est-à-dire sans ordre, on va utiliser les combinaisons CMP. C'est les boules rouges, عندنا فيهم عندنا 4, on tire un seul boule rouge fois شحال عندنا من boule qui n'est pas rouge, عندنا 3 ديال les boules qui n'est pas rouge, on tire un seul boule. Donc إلا حسبنا هادي va nous donner 12. دونك حتى لهنا فاش قرينا لي لونسي ديال probabilité يلاه كي قرينا البروبليم ديتيكتينا بإنا إنا تيراج غادي نخدمو بلي كومبينيزون كي درنا عرفنا لقينا لو terme simultanément. إلا alors ندوزو la question qui suit. Donc la question 2, on tire maintenant successivement et sans remise, puisque سمعنا le terme ديال successivement ولا عندنا اختيار ما بين les applications, les arrangements, les combinaisons annulées حيت les combinaisons mais qui مشيو sans ordre. Donc هما قالوا لنا successivement et sans remise. Successivement et sans remise, ce sont des arrangements. Alors نخدمو ب A N P. On tire successivement et sans remise deux boules. عندنا الحق في deux boules. Alors نعاودو هاد لي A le tirage par arrangement. Donc A عندنا tirer deux boules en même couleur, c'est-à-dire deux rouges plus deux bleus. Puisque les arrangements هنايا كتساوي لنا هي A deux rouges parmi 4 et deux ou il y a plus deux boules bleues parmi 2. Donc هنايا إلا درنا الكالكول غادي تعطينا 14. بالنسبة B شنو قالت لنا tirer une seule boule rouge. Alors tirer une seule boule qui est rouge, c'est-à-dire une rouge et une qui n'est pas rouge. هي les rouges عندنا من boule 4 parmi 1 fois qui n'est pas rouge عندنا deux boules bleues une verte 3 parmi 1. Alors هنايا faites attention لواحد لو terme كنزيدوه فاش كيكون عندنا ordre c'est-à-dire فاش كنخدمو les arrangements les applications كنزيدو واحد لو terme قلنا puisque عندنا ordre في les arrangements les applications خاصنا نضربو في واحد le coefficient ديال متخصص فاش كيكون عندنا l'arrangement ou
لارونجمون لي زابليكاسيون. تقولي لي هنايا علاش ما ضربتيش؟ حيت هنايا عندنا او. انا كنقول لكم هنايا فاش يكون عندنا الاي. اذا هنايا كنقدو نتيغيو في الاول وحده غوج ومن بعد موراها وحده كي ني با غوج، اولا نقدو نبداو بهذيك اللي كي ني با غوج اللي ماشي حمراء وعاد نجبدو هذيك اللي حمراء. اذا هنايا عندنا دو كنضربو في دو غتخرج لينا هي هذا. هي الا درتو كالكولاتريس هي 12 فوا 2 هي 24. الوغ تقدروا عاوتاني ديروها بلي زابليكاسيون. لي زابليكاسيون حتى هي كضربوا في الكويفيسيون حيتاش اوردر. لي كومبينيزون الوحيدين اللي ما كنضربوش بدي كويفيسيون حيت لوردر ني با امبورطون، حيت عندنا سيمولتانيمون سيتادير سان اوردر. هكا كنقدروا نكونوا سالينا هاد البارتي مهمه من البروبابيليتي لي زوتيل كما كنقولوا بور كالكولي البروبابيليتي. الا عجبتكم لا فيديو، الا عجبتكم بلوتو الميثود ديال لي كور بحال هكا ندير لكم كور ومن هانيت تنخرج لكم لي بوين ميثود بور ريزودر لي زيكزارسيس ولا لي تي دي. سي تري امبورطون. انا بانت لي هاد لا ميثود ولا بغيتو نبدا ندير لكم لي تيوريم لي بروف ديالهم ما عندي حتى شي مشكله. سينا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ودمتم سالمين.